الترحاب بحضراتكم، أهلا وسهلا بيكم. يعني إيه معاينة مسرح الجريمة؟ خلينا النهاردة نتكلم بشكل عام، شكل فيه ثقافة جنائية لحضراتكم، وبشكل فني جدا تستفيدوا منه وتعرفوا فين الحقيقة وفين السراب، فين الواقع وفين الخيال. قضية كبيرة زي ديت لو ما اتكلمناش مع حضراتكم فيها عن أهم الجوانب الفنية يبقى احنا بدون أي كلام وبنضحك على حضراتكم. المعلومات المتوفرة عن هذه القضية يمكن أنتم أكثر مني علما بيها، سواء ما يتعلق بديانة هذا المتهم أو باسمه أو بطريقته أو بابنه أو بأسلوب ارتكاب الجريمة أو بالضحايا اللي حضراتكم كلكم يمكن عارفينها أكتر مني. يعني عاوز أقول لكم أنا مش هتكلم في الكلام ده، ولكن أنا هتكلم مع حضراتكم في حاجة مهمة جدا جدا، هي أساس القضية، لب القضية، ركن رقيق في القضية، وهي معاينة النيابة العامة لمسرح الجريمة. يعني إيه معاينة النيابة العامة لمسرح الجريمة؟ المعاينة هي المناظرة. يعني إيه المناظرة؟ هي المشاهدة والمناظرة للجريمة هي لب الموضوع، لب الأساس، لب الحكاية كلها، وهقول لكم ليه وهنمشي مع بعض واحدة واحدة. مين اللي بيعاين الجريمة؟ مين اللي بيناظر الجريمة؟ مين السلطة اللي القانون خول ليها ومنحها حق مناظرة الجريمة ومعاينة الجريمة؟ هل الشرطة أم النيابة العامة؟ بالطبع هي النيابة العامة. النيابة العامة هي التي تقوم بمعاينة مسرح الجريمة. طيب، هل هذا الإجراء اللي هو معاينة مسرح الجريمة اسمه إيه؟ اسمه إجراء من إجراءات التحقيق. على فكرة أنا مش جاي أديكوا درس النهاردة في معاينة مسرح الجريمة، أنا هطبق كل شيء هقوله لكم على الواقع، على هذه القضية، قضية سفاح التجمع، وهقول لكم إزاي النيابة العامة مشيت واحدة واحدة في هذه المعاينة التاريخية اللي كتير جدا أغفلها وما تعرضش ليها. الكل بيتسابق من مواقع الأخبار إن ينشر لحضراتكم آخر الاعترافات، إيه اللي حصل، طريقة المتهم، قريبة طريقته، كل ده كلام فاضي. بس لازم تعرفوا عصب القضية، لأن هو ده اللي هيكون مرفق مع قرار الإحالة لمحكمة الجنايات، وهو ده اللي النيابة العامة هتتكلم عنه. عشان كده وزي ما قلت لكم وعلى مسؤوليتي أنا همشي معاكم واحدة واحدة في معاينة النيابة العامة المصرية لمسرح الجريمة في هذه القضية. يبقى احنا عرفنا في البداية إن المعاينة هي المناظرة، هي المشاهدة، وإن هذا الإجراء إجراء من إجراءات التحقيق. يعني إيه إجراء من إجراءات التحقيق؟ يعني النيابة العامة هي اللي بتقوم بيه. في بعض الأحوال ووفقا للقانون، القانون سمح للنيابة العامة إنها تنتدب أي حد من ضباط الشرطة إن هو يقوم بإجراء من إجراءاتها، ولكن ده كلما يعني نادر لما بيحصل. خلونا نروح للواقع اللي حصل. الواقع اللي حصل بالضبط إن النيابة العامة هي التي قامت بالمعاينة لمسرح الجريمة. مسرح الجريمة في هذه القضية كان ليه أكثر من مشاهد متنوعة في أماكن متفرقة، سواء في الإسماعيلية أو في بورسعيد أو في القاهرة عند النادي الأهلي، وهي الأماكن اللي تم العثور فيها على الجثامين الثلاثة. ولكن أنا اللي يهمني هي المعاينة اللي تمت في دائرة قسم شرطة القطامية، محل إقامة المتهم كريم، الشقة، الغرفة، هي دي اللي تهمني، لأن هو ده مسرح الجريمة الحقيقي اللي كان بيحوي كل حاجة. فخلونا نروح لهذه النقطة المهمة جدا. لكن قبل ما نروح لهذه النقطة وهي معاينة مسرح الجريمة الأساسي في هذه القضية، خلونا نقف الأول عند حاجة مهمة جدا، ألا وهي الشروط التي يجب توفرها والعوامل اللي بتنجح معاينة مسرح الجريمة أو تنجحها برضه. مش هقول تفشلها، لأن مش هقول كلما ما بيحصلش إن المعاينة بتفشل. فلازم نعرف إيه العوامل اللي بتؤدي إلى نجاح المعاينة. معاينة إيه؟ مسرح الجريمة. أول حاجة يا جماعة سرعة الانتقال.
سرعة الانتقال. وانا قلت لحضراتكم ان احنا هنطبق ده على الواقع اللي حصل، على القضية بتاعتنا، قضية سفاح التجمع. خدوا بالكم، نحن نغرد هنا معكم خارج الصندوق، خارج الإطار، على أشجار أخرى لم يتطرق لها أي حد على الإطلاق. بالتالي سرعة الانتقال عامل مهم جدا في نجاح معاينة مسرح الجريمة. طيب سرعة الانتقال يعني ايه؟ يعني لازم عضو النيابة العامة بمجرد انه هو على طول يتم ابلاغه بالجريمة ينتقل فورا الى مسرح الجريمة. طب ليه؟ ليه ينتقل فورا؟ انت ليه بتتكلم يعني بشكل ان هو يروح زي الصاروخ؟ يروح زي الصاروخ وبسرعة جدا. ليه؟ حتى لا يتم طمس اي اثر من الآثار الموجودة في مسرح الجريمة. برضه مش فاهمين يعني ايه يتم طمس اي اثر. يعني مثلا الموضوع اتعرف وفي حد من اقارب المتهم او من جيرانه، صاحبه، صديقه، عاوز ان هو ينقذه، ممكن يدخل مسرح الجريمه قبل وصول النيابه العامه، ممكن ان هو ياخد لابتوب مهم جدا كان موجود في مسرح الجريمه، ممكن يشيل اثر معين كان موجود في مسرح الجريمه، ممكن يلاقي فيه اثر قدم معين فيجيب رمل ويحطه على اثر القدم ده عشان ما يتمش رفعه ومعرفه المعمل الجنائي، ممكن يعمل اي حاجه في مسرح الجريمه بالبلدي كده، ممكن يبوظ الدنيا. عشان كده النيابه العامه لازم تسرع الى مسرح الجريمه. طيب بالتطبيق على قضيه سفاح التجمع، هل النيابه العامه كانت سريعه في الانتقال لمعاينه مسرح الجريمه؟ بالطبع كانت النيابه العامه سريعه جدا في الانتقال لمعاينه مسرح الجريمه، ولكن خلينا نفرق بين حاجتين، بين المعاينه الاوليه والمعاينه اللي بيكون فيها المتهم يا جماعه، وده شيء كتير جدا مش بياخد باله منه. النيابه العامه بتقوم بمعاينتين، المعاينه الاولى فور وقوع الجريمه، فور ابلاغها بالحادث بتنتقل على الفور، والمعاينه الثانيه اللي احنا بنقول عليها اعاده تمثيل مسرح الجريمه، اعاده تجسيد الواقع بمعرفه المتهم، بتكون معاينه ثانيه وبتكون معاينه مهمه جدا. لكن خلونا نتكلم عشان ما تهوش مني في اول اجراء من إجراءات المعاينة، وهي سرعة الانتقال والعامل الذي يؤدي إلى نجاح معاينة مسرح الجريمة اللي هو سرعة الانتقال. وقلت لكم سرعة الانتقال المقصود منه إيه؟ تاني حاجة من العوامل اللي بتؤثر على نجاح معاينة مسرح الجريمة السيطرة على مسرح الجريمة. السيطرة يعني إيه السيطرة على مسرح الجريمة؟ يعني عضو النيابة العامة أول ما بيروح هناك بيمنع أي حد أيا كان هو مين، حتى لو كان ضابط الشرطة الموجود في المكان، إنه يلمس أي حاجة في مسرح الجريمة، إنه يقرب من أي شيء موجود في مسرح الجريمة. وكيل النيابة نفسه ضباط المباحث لازم يحطوا إيديهم في جيوبهم وهم داخلين مسرح الجريمة حتى لا تختلط الآثار، وحتى لا يتم طمس أي أثر موجود في مسرح الجريمة سواء بقصد أو بدون قصد. يبقى ده شيء مهم جدا جدا، ألا وهو إيه يا جماعة؟ وهو منع أي حد يقرب أو يلمس مسرح الجريمة. تاني حاجة في السيطرة على مسرح الجريمة إن النيابة العامة على طول بتقوم باختار الجهات الفنية اللي لازم تكون موجودة في مسرح الجريمة، وأول جهة فنية وأول خبير فني لازم يكون موجود في مسرح الجريمة هو الخبير الجنائي، خبير التصوير الجنائي. يبقى خبير التصوير الجنائي ده أول واحد النيابة العامة تستدعيه. طب بالتطبيق على قضية سفاح التجمع، هل كانت النيابة العامة سريعة في الانتقال إلى مسرح الواقعة أو إلى مسرح الجريمة؟ بالفعل كانت النيابة العامة سريعة في الانتقال. هل النيابة العامة بالفعل قامت بالسيطرة على مسرح الجريمة؟ سيطرة ما بعدها سيطرة، طبعا سيطرة النيابة العامة بشكل مذهل جدا جدا. هل النيابة العامة قامت باختار خبير التصوير الجنائي بالانتقال الفوري إلى مسرح الجريمة؟ حصل، ويمكن قرينا بعض الكلام ده في مواقع الأخبار وبيان النيابة العامة، ولكن أنا بشرح لحضراتكم هنا بالتدريج الأسلوب الفني والتطبيق العملي والواقعي على هذه القضية من واقع خبرتي في المجال الأمني ومن واقع دراستي المستفيضة في علوم الأدلة الجنائية. يبقى احنا كده وصلنا إلى العوامل التي تؤثر في نجاح معاينة مسرح الجريمة. بس هما العاملين دول بس؟ يعني السيطرة على مسرح الجريمة فقط وسرعة الانتقال؟ لا طبعا، ده في عامل مهم جدا جدا من العوامل اللي بتؤثر في نجاح معاينة مسرح الجريمة، ألا وهو إيه بقى يا جماعة؟
الترتيب والتسلسل في المعاينة. الترتيب والتسلسل في المعاينة. يعني ايه الترتيب والتسلسل في المعاينة؟ يعني عضو النيابة العامة أول حاجة بيعملها إنه بيبدأ نقطة البداية في المعاينة هي نقطة النهاية. بيبدأ من حيث انتهى. أول شيء بيعمله، أول خطوة بيعملها، أول نقطة بيحددها في المعاينة هي نفسها النقطة اللي بينتهي ليها. تاني حاجة لازم تعرفوها أيضا في الترتيب والتسلسل في معاينة مسرح الجريمة، إن بتتم المعاينة من الأكبر للأصغر. يعني إيه من الأكبر للأصغر؟ يعني من المنطقة اللي ارتكب فيها هذه الحوادث. مش هقول الحادث بقى، لأن إحنا بنطبق ده على جريمة سفاح التجمع. يبقى المنطقة، الحيز الكبير أهو، ثم العقار الذي كان محل الحادث اللي حضراتكم شايفينه. كل خطوة في المعاينة بنقول عليها في البحث الجنائي أو في التحقيق الجنائي مقطع. كل إجراء بيقوم به عضو النيابة العامة في معاينة مسرح الجريمة اسمه مقطع. وكل مقطع من هذه المقاطع لو محتاج ان هو يدون ملاحظات معينة فيه بيدونها، بس هنروح لده بعدين. أهم حاجة أنا قلتها لحضراتكم في اللي فات ده هو خبير التصوير الجنائي كإجراء مهم جدا. أول خبير بيقوم عضو النيابة العامة باستدعائه، وهقول لكم ليه أهمية وجود خبير التصوير الجنائي المصور الجنائي. اتكلمت عنه بشكل عابر في الحلقة اللي فاتت، لكن النهاردة هكلمكم عليه بالتفصيل لما نروح لخبير التصوير الجنائي. يبقى عرفنا كمان الترتيب والتسلسل في إجراء المعاينة. وأقولها لكم تاني، أول حاجة بيعملها المحقق الجنائي أو عضو النيابة العامة هي آخر حاجة بيعملها، بيبدأ من حيث انتهى. تاني حاجة من الأكبر للأصغر. المعاينة تتم من منطقة الحادث، ثم العقار الذي كان محل الحادث، ثم الشقة التي كانت محل الحادث، ثم الغرفة التي كانت محل الحادث. لما عرفنا كده بيتم ازاي؟ طيب ايه الهدف من ده؟ ليه الترتيب والتسلسل في إجراء المعاينة؟ حتى يكون عضو النيابة العامة أو المحقق الجنائي لم يترك صغيرة ولا كبيرة مهما كانت تافهة بالبلدي، مهما كانت ضئيلة، مهما كانت عديمة القيمة بالنسبة للعامة، إلا إنها بالنسبة للتحقيق الجنائي وبالنسبة للمحقق الجنائي ممكن يليها أبلغ الأثر في القضية. ممكن تودي القضية في موضوع تاني خالص، ممكن تكشف أمور ما كانتش على البال ولا على الحسبان. علشان كده الترتيب والتسلسل في معاينة مسرح الجريمة من أهم الأمور في المعاينة لمسرح الجريمة. وقلت لكم إن التصوير الجنائي مهم، وإن إحنا هنتكلم فيه. التصوير الجنائي يعني خبير المعمل الجنائي اللي حضراتكم شايفينه ده، هو ليه ده أول إجراء بتقوم به النيابة العامة بالنسبة للخبراء؟ يعني أول إجراء فيما يتعلق بالخبراء إنها تطلب التصوير الجنائي بسرعة. أقول لحضراتكم لأن التصوير الجنائي بيوثق الجريمة يا جماعة، بيوثقها مادة فيلمية بفيديو، بيوثقها من كل. يعني إيه بيوثق الجريمة؟ بيوثق مسرح الجريمة نفسه علشان يكون كلامي محدد. كل أثر موجود في مسرح الجريمة يتم تصويره بعدسة المعمل الجنائي. لو شعرة مدممة يتم تصويرها، لو سائل منوي يتم تصويره. ده بيحصل ليه؟ علشان ممكن المحقق الجنائي أثناء مباشرة التحقيقات عاوز يراجع حاجة معينة، عاوز يطلع على أثر معين موجود في مسرح الجريمة. مش هيروح بقى مسرح الجريمة، مع انه بيروح على فكرة، وهنروح الخطوة دي بعدين. اوعوا تفتكروا ان معاينة مسرح الجريمة مرة مبدئية ثم مرة اخرى مع المتهم في اعادة تجسيد الواقع. لا، ده ممكن عضو النيابة العامة ينتقل في اي وقت ثالث ورابع وخامس لمسرح الجريمة. ولكن الفيديو ده، التصوير ده، ممكن رئيس النيابة يرجع له في أي وقت. عاوز يراجع دليل معين، عاوز يتأكد من حاجة معينة، على طول يروح للفيديو ده. وكمان في شيء مهم جدا، ممكن وكيل النيابة أو أعضاء فريق النيابة العامة اللي انتقل لمعاينة شقة كريم أو لغرفة الموت ديت وحضر كل إجراءات رفع الآثار ومعاينة مسرح الجريمة، ممكن يتنقلوا، ممكن 2 فيهم يتنقلوا، وده وارد على فكرة. يبقى اللي هيجي مكانهم هيستعين بإيه؟
هيستعين بالمادة الفيلمية دي بالتصوير الجنائي. أيضا هذا التصوير الجنائي له حجية مهمة جدا أمام القضاء الجنائي بعد الإحالة ومثول المتهم وقبل النطق بالحكم، لما بيكون المتهم موجود مع النيابة العامة وبتكون كاميرا المعمل الجنائي أو خبير التصوير الجنائي بيصور تاني في وجود المتهم. المادة الفيلمية ديت بتنقل القاضي، بتاخد القاضي زي ما أنا باخد حضراتكم دلوقتي كده، وبيروح مسرح الجريمة من غير ما يروح، وبيشوف من غير ما يشوف، وبيسمع من غير ما بيسمع. كل ده بيشوفه وهو في بيته أو هو قاعد على المنصة حتى يحكم في النهاية بالعدل. إذن التصوير الجنائي كإجراء أولي النيابة العامة بتقوم بانتداب خبير التصوير الجنائي هو من الأهمية جدا جدا في القضايا الكبرى مهمة جدا، ألا وهي التحفظ على مسرح الجريمة. يعني المعاينة انتهت خلاص والنيابة العامة كل اللي أنا شرحته لحضراتكم عملته بالفعل. أنا قلت لكم النهاردة أكلمكم في لب القضية من ناحية فنية. هل التحفظ على مسرح الجريمة، طب يعني ايه التحفظ برضه؟ يعني فهمنا، يعني احنا عرفنا المعاينة. التحفظ يعني النيابة العامة بتأمر ان يكون في ملاحظة حالة، عناصر من قوات الشرطة من ضباط المباحث بتقوم بملاحظة حالة على مسرح الجريمة. وأنا واحد من الناس ياما نزلت ملاحظة حالة على أكتر من مسرح الجريمة، خاصة لما مباحث القاهرة كنت بنزل أأمن المكان أفضل، ويجي زميل ليا يستلم بالليل مني الخدمة. احنا بنعاون بعض ومعانا المخبرين ومعانا امناء الشرطه، بنعمل ايه؟ متحفظين على مسرح الجريمه عشان ما حدش يقرب ابدا منه. ليه طيب؟ ليه بيتم التحفظ على مسرح الجريمه؟ اولا ممكن زي ما قلت لكم من شويه المحقق او رئيس النيابه او عضو النيابه العامه يكون عاوز يروح بنفسه مسرح الجريمه، هو عاوز يشوف بعينيه حاجه معينه، عاوز يتاكد بعينيه من اثر معين، عاوز يراجع شيء معين، والماده الفيلميه بتاعت التصوير الجنائي ممكن ما تكونش يعني مدياله قوي الشكل اللي هو عاوز يوصل له او الكواليس اللي هو عاوز يعرفها، فبيروح بنفسه. الحاجه الثانيه كمان ان دايما في قاعده اتعلمناها يا جماعه، ان المتهم لو كان هربان في القضيه، وده مش متوفر بس انا هقولها لكم كمعلومه عامه، مش متوفر في قضيه سفاح التجمع، ولكن انا هقولها لكم كمعلومه عامه، ان المتهم دايما بيحوم حوالين مكان جريمه، حوالين مسرح الجريمه، ومن خلال التحفظ على مسرح الجريمه في حاله هروب المتهم ممكن يتم تواصل المتهم. وعلى فكره انا عاوز اقول لكم انا واحد من الناس والله انا ده عاصرته لما كنت في قسم شرطه الازبكيه. عاوز اقول لحضراتكم كان في حادث قتل في شارع الجمهوريه دايره الاسم، وكانت الست المقتوله ديت مشهود ليها، كانت مقتوله بالخنق، اسبكسيا الخنق، وكان مشهود ليها بالسمعه الطيبه وحسن السير والسلوك. والمعاينه تمت بالشكل اللي انا قلت لحضراتكم عليه، وتم التحفظ على مسرح الجريمه. ووكيل نيابه الازبكيه في الوقت ده حب يروح مسرح الجريمه عشان يتاكد من اثر معين من الاثار الموجوده في مسرح الجريمه. ولما راح رن تليفون البيت، كان الكلام ده سنه 99 وما كانتش الموبايلات يعني انتشرت قوي. ولما رن تليفون البيت تخيلوا حضراتكم مين اللي اتصل؟ هويته ومكانه من خلال السنترال، وتم القبض عليه، وتعرف ان الست اللي التحريات المبدئيه كانت بتقول انها حسن السير والسلوك طلعت ست متهمه يعني في قضايا عديده جدا جدا. طيب تم التوصل ليها ازاي؟ من خلال التحفظ على مسرح الجريمه. بالتالي التحفظ على مسرح الجريمه او على العقار اللي حضراتكم شايفينه اللي تم ارتكاب فيه كل الوقائع اللي ارتكبها المتهم اللي حضراتكم عارفينه ممكن يقودنا في يوم ما الى امور اخرى قد لا تخطر على البال. عشان كده هل النيابه العامه المصريه تحفظت على مسرح الجريمه بالنسبه لقضيه سفاح التجمع؟ بالفعل تم التحفظ وما زال التحفظ على مسرح الجريمه. نروح لحاجه مهمه جدا وهو تدوين المعاينه. تدوين المعاينه هي المعاينه اللي يتم تدوينها؟ طبعا بيتم تدوينها. هل النيابه العامه المصريه عملت دوت في قضيه سفاح التجمع؟ طبعا عملت ده. بيتم تدوينها بالكتابه، بيتم تدوينها بالرسم الكروكي، الرسم الكروكي اللي بيوضح كل حاجة وكل جزء وكل مقطع وكل شيء في مسرح الجريمة، وبيتم تدوينها بالتصوير الجنائي بالفيديو اللي أنا شرحته لحضراتكم اللي بيقوم بتصوير المعمل الجنائي من خلال خبير التصوير الجنائي. ناقص احنا نتكلم في الأهمية القانونية للمعاينة وفي الأهمية العملية للمعاينة وفي معاينة مسرح الجريمة في حالة إنقاذ المتهم
ومعاينة مسرح الجريمة في حالة اعتراف المتهم، وده حصل على فكرة مع كريم سفاح التجمع، لكن ربما الحلقة طالت مني. أوعدكم إن شاء الله إن الحلقة الجاية هنتطرق لأمور لم يزاح عنها الستار من قبل في معاينة النيابة العامة لمسرح الجريمة في قضية سفاح التجمع، هذه القضية التي شغلت بال الرأي العام المصري والعربي. إلى اللقاء.